ابوغوش من عمان. سيدي محمد، يقول خبراء الاقتصاد بأن الصين قد لعبت الورقة بذكاء هي وروسيا حينما لعبت على ورقة الفيتو في الأمم المتحدة بخصوص ليبيا، حيث حسبتها بلعبة بسيطة بأن أمريكا سوف تتورط في حرب على ليبيا وكما تورطت في حرب على العراق وأفغانستان ودفعت ثمن ذلك باهظا، وهي هنا سوف تلعب الورقة بذكاء لكي تسيطر نوعا ما على النفط الليبي، خاصة إذا علمنا أن في ليبيا هنالك حوالي 60 شركة صينية، وأيضا المجلس الانتقالي الليبي هو الرئيس محمد القذافي عرض على الصينيين العودة من جديد للمتاجرة في النفط، ولكن المجلس الانتقالي سبقه وعرض شحنة للصين، فما تعليقك على ذلك؟ خليني بداية أعيد ما قاله ضيفك الكريم سابقا كلام في الموضوع المنطقي. لا أقول على سؤالك الاهتمام الصيني بالمنطقة العربية هذه الأيام يخضع لاعتبارات عديدة، والواقع إذا كانت الصين في الوقت الحالي لا تبحث عن منافسة في المنطقة كارثة لغير أدائها بالدولة، فإن ذلك يجب أن لا يخفى أن السياسة الصينية في المنطقة العربية بدأت بتقديم أساس تعامل تختلف أبجديتهم عن الرؤية للآخرين، بحيث أنها لجأت إلى استراتيجية الشراكة على العالم العربي. هذه الشراكة تؤدي بالتالي إلى فيتو في الأمم المتحدة، فإن أمريكا لن تستطيع أن تعود نوع العلاقة ما بين الدول العربية والصين في حال فقدتها، هذا على السبب السابق تحت القطر، بحيث هذه صارت تقدم خدمات في مجال التكنولوجيا الحساسة والمتقدمة، والروايات بالصين مرتبطة بالفهم الصيني للعالم والسياسة الدولية، فهي من عند قيام الثورة الصينية مكونة ببعد استراتيجي كانت تعمل بتحقيق عالم متعدد الأقطاب، يعني روسيا، الصين، أمريكا، وحدة الدول العربية. الصين ترغب في التعامل مع الدول العربية كوحدة إقليمية في زمن هذه التجمعات الإقليمية الكبرى، أو حتى كقطب له سياسة خارجية واحدة، ليس واحد اشتراكي واحد مالكي واحد متشرذم، غير أن هذا التشرذم الحاصل يحد من أن ترقى تلك العلاقات مع العالم العربي إلى مستوى الشراكة الاستراتيجية المصيرية التي تطمح إليها في عالم الدولية. استخدام الفيتو في الأمم المتحدة، الصين عادت إلى الاستعمار الإنجليزي والسياسات الأمريكية، لذلك هي تتفهم ما يجري حاليا بمحاولة أمريكية أو غربية للسيطرة على الدول العربية وسرق مقدرات أو مش مقدرات مكاسب الثورات العربية. اهتمام الصين بمنطقة الشرق الأوسط مش حديث، هو في التاريخ المعاصر رجع إلى الخمسينيات، وكانت الرؤية الاستراتيجية هذا متغيرة ومتجددة طوال الحرب الباردة، كانت متوقفة على طبيعة العلاقات مع الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة، وكان يسعى هذه السياسة على أداة التعبير عن معارضتها للأيديولوجيات السياسية الغرب، قبل أن تتحول إلى معارضة شرسة لسياسة الاتحاد السوفيتي في حقبة الستينيات. لذلك يمكن أن أقول إجمالا أن الأسباب التي تحكمت في الحضور الصيني في الشرق الأوسط لم يكن توجها في بداية الأمر باهتمامات اقتصادية كما هو الحال اليوم، بل كانت أيديولوجية محضة، وبإيجاز يمكن أن نقسم سياسة الصين الخارجية تجاه العرب إلى أربع مراحل تاريخية تمتاز كل منها بتقسم وعنوان خاصة. هذه المراحل الأربعة هي أول شيء أيديولوجية زي ما كانت بداية، إنه كانت الصين تعاني من ثورات وبذلك كان تعرف مع العرب، بعد فترة على ذلك عرفات وقالوا له مليون مقاتل حول فلسطين. حاليا الصين تمتلك قوة اقتصادية، وكما ذكر ذلك سامي، الصين لا يهمها سياسية ولا إقليمية ولا تحرير فلسطين ولا تحرير الأمة العربية، ما يهمها عندها مليارات من الناس والشعب، فبالتالي تستطيع بذكاء تبقي على الازدهار الاقتصادي التي وصلت إليه. هذا الازدهار الاقتصادي إذا صار في تعارض مع السياسات الخارجية، تلك السياسة الخارجية وتتجه نحو الاقتصاد. نفترض أن نذكر أن إسرائيل هي أول بلد في الشرق الأوسط اعترفت بالجمهورية الصينية الشعبية في عام 1950،